انا والله غير حبيت نزيد يعني كلمه لخص كلش انت محمد. بالنسبه لي انا نهضه بركان والرئيس، يعني الرئيس خاطر هو الرئيس نتاعنا تاع نهضه بركان هذا السي فوزي القجع اغبياء. لماذا اغبياء محمد؟ انا كلموني اصدقاء من كندا، من الولايات المتحده، من ابعد بلد على الجزائر. هاد الناس هذوما داروا اشهار مجانا لقضيه الصحراء الغربيه. كاين الناس ربما ما كاينش تسمع بهذه القضيه، ولكن اليوم كاع الناس تسمع بلي كاين بلاد واسمها الصحراء الغربيه مظلومه، وهذا اشهار مجانا من طرف اغبياء. ما رايك فيما قاله ميدو قاسي سعد؟ انا اللي قالوا ميدو كان قالوا عادل العمروش قبل مده وتمت معاقبته وتم المباراة. هل عندهم الجرأة اليوم الاتحاد المغربي يرفع دعوة ضد ميدو؟ ليس لهم. ميدو اليوم انسان عادي محلل ما يدرب، ما تقدر دير له حتى شيء. نوليو شويه للوراء، لكن يبقى عنده وزنه في القاره بالطبع. انا نشد هاد الناس هذوما، حتى اللاعبين القدماء اللي راهم موجودين في بين سبور، يعني كما رفيق، كما طارق دياب، كما اللاعبين المصريين، لازم تنتفضوا اليوم، لان هذا الانسان هذايا راه داير الكره الافريقيه الى ما يحمل عقباه. الفيفا جو افالونج الفساد، طيحوه بالفساد. نولي بك على عادل العمروش. وقتاش بداو المشاكل عادل العمروش؟ التربص تاعو في عنابه مع تنزانيا. يعني الجزائر قالت لك نستقبل هذا الفريق هذايا، فريق يعني صديق. تنزانيا نحبوها وتحبنا، مرحبا بكم في الجزائر مجانا. ولكن سي فوزي القجع منع عليهم يجيو للجزائر بتواطؤ مع رئيس الاتحاديه تاع تنزانيا. ليس تواطؤ، انما رئيس الاتحاد التنزاني لكره القدم يخشى لقجع داخل الكاف، يخشى لقجع. يقول لك انا اليوم نروح نمشي نعمل تربص في الجزائر، غدا لا اجد نفسي ولا في اي لجنه من لجان الكاف، لانه لقجع يتحكم في كل شيء الان. وكاين 25 اتحاديه محمد، ولكن كاين الباقيه، والباقيه اتحاديات قويه. على سبيل المثال نيجيريا، الكاميرون، السنغال، كونغو، كوت ديفوار، جنوب افريقيا، تونس، مصر، الجزائر، يقدروا يحطموا هذا الفساد الموجود في الكاف. اليوم لازم تحبس هذه المهزله، حتى الرئيس تاعهم لازم يحبس. نتمنى محمد تكون نزاهه كبيره من طرف هيئه الطاس، لان الموضوع هنا محمد كله راهو الاوراق والملفات كلها عند هيئه الطاس، هي الوحيده المخول لها ان تعطي يعني قرارات صارمه وقرارات نزيهه. هذا راح يحفظ محمد وجه الماء تاعها، لان الفيفا تلجا الى الطاس لما يكون مشكل، الكاف تلجا الى الطاس، كل الهيئات الكرويه هذه محمد. الطاس هي المحكمه الدوليه العالميه، هي من تقرر يعني وتمد القرارات الصائبه والحكيمه بعد دراسات كبيره يعني ودراسه كبيره للملفات. نتمناو يعني الطاس يعني تضرب بيد من حديد وترجع كل حاجه في نصابها محمد، وتعطي اتحاد العاصمه والاتحاديه الجزائريه حقها، لان محمد لو الطاس مشى يعني ضد هذه القضيه راح يكون مشكل اخر. لو الطاس تجي ضدك هنا راح يعني تدير عده تساؤلات. حسين، يعني من هي الكاف حتى تعطي لنفسها الحق برسم الحدود السياسيه بين البلدان؟ أنا هذا هو السؤال الذي يحيرني. من هي الكاف؟ صحيح أنها هيئة مستقلة عن الاتحاد الإفريقي، ولكنها تسمي نفسها الاتحاد الإفريقي لكرة القدم. الكاف يجب أن تبقى على مسافة واحدة من كل الدول، ولا يجب أبدا أن تورط نفسها أو تضع نفسها في موقع يسمح لها برسم الحدود بين البلدان. تلك قضايا شائكة، حتى الأمم المتحدة أحيانا تفشل في فض هذه النزاعات وتفشل في تحديد الحدود بين البلدان. وكم شاهدنا من اتفاقيات حدود تم إلغاؤها، وكم شاهدنا من اتفاقيات حدود تم انتهاكها، وكم شاهدنا من الشعب يغتصب حقه وتغتصب أرضه ويقتل أطفاله ونساؤه. يعني بالله عليكم، من هي الكاف حتى تسمح لنفسها بأن تلعب دورا سياسيا يسمح لها بإعطاء الضوء الأخضر للمغرب برسم هذه الخريطة، وربما غدا لنيجيريا برسم خريطة أخرى، وربما غدا لجنوب إفريقيا برسم خريطة أخرى. ونحن نعلم بأن قارة إفريقيا مليئة بالنزاعات ومليئة بالألغام المزروعة تحت الأرض، الألغام المفخخة. يعني في كل منطقة تمشي عندك
مشكلة حدودية، في أي منطقة تمشي عندك نزاع مسلح، في أي الكاف يجب عليها أن تلعب دور آخر، أن تلعب دور التقريب بين الشعوب. هذه والله هذه لازم تكون في أخلاقيات الكاف. الكاف الآن تجردت من أخلاقياتها التي أسست من أجلها. أنتم هيئة كروية، ما دخلكم في الأمور السياسية؟ يعني حتى الاتحاد الإفريقي، لا أعلم الوضع القانوني، ولكن حتى الاتحاد الإفريقي يجب أن يسائل الكاف أو يقاضي الكاف بأي حق تمنح الكاف لنفسها أن تمنح خرائط هكذا لبلدان أو تمنح أراضي لبلدان دون بلدان أخرى، وهي التي تتغنى في كل مرة وتقول أبعدوا الرياضة عن السياسة، أبعدوا السياسة عن الرياضة. شوف أشياء غير مفهومة. نعطيك معلومات أخرى محمد. في عام 2013 الفيفا قام بمعاقبة الاتحاد الأرجنتيني لكرة القدم على وزن الاتحاد الأرجنتيني لكرة القدم، واحد من أكبر الاتحادات في عالم كرة القدم ومن أثقلها. الآن هو بطل العالم بعد تتويجه بكأس العالم 2022 بقطر. لماذا عاقبوا الاتحاد الأرجنتيني لكرة القدم؟ لأنه بعض لاعبي المنتخب الأرجنتيني رفعوا لافتات مكتوب عليها جزر الفوكلاند، رغم أن الجميع يعلم أن جزر الفوكلاند تابعة للأرجنتين من حق الأرجنتينيين. رغم ذلك عاقبتهم الفيفا. قبلها أو بعدها في عام 2018 الفيفا عاقبت 20 ناديا وفريقا لكرة القدم من 16 بلدا حول العالم بسبب شعارات سياسية أيضا وصور لخرائط. لماذا تذهب بعيدا؟ أبو تريكة نعم لما لما قميص داخلي مكتوب فيه تضامنا مع غزة قامت الدنيا ولم تقعد، والشعارات السياسية ودخلت لنا السياسة في الرياضة، مع أنه شعب يعلم الجميع أحقيته بتلك الأرض وبالعيش سالما، ولكن الكاف يعني تضرب مواثيق الفيفا عرض الحائط، تضرب أخلاقياتها عرض الحائط، تتجرد الكاف من كل أخلاقيات الرياضة وتسمح لنفسها برسم الخرائط وإعطاء الأراضي لمن لا يستحقها. أنا والله نستغرب محمد، والله العظيم الأراضي ديالهم ما استرجعوهمش، وحبوا يديوا أرض تاع الناس اللي مساكن مقهورين منذ تقريبا من 75 وما يقهروا فيهم، هما الاراضي تاعهم ما قدروش يسترجعوهم. اليوم تكلم امين على الارجنتين، نزيدوا لك شويه قالت هنايا الاتحاد الروس مع اوكرانيا على الجزيره هذيك شبه جزيره القرن، شبه يقدروها في خريطه الفيفا نحتها لهم. نحقتكم ما تلعبوش بها محمد. شوف اليوم اللعب باين، كاين انسان راهو حاكم في لاكاف، هذا الانسان لازم يسقط، الاتحاديات كاع الافريقيه لازم يسقطوه لان عامل فساد في الكاف. هل تعتقدون بان الاتحاد المغربي لكره القدم سيتجرأ ويضع الخريطه الوهميه على قمصان المنتخب النسوي عندما ياتي الجزائر؟ من يدخل القمصان هذا؟ لا، هل سيتجرأ على الفيفا؟ الكاف نعلم جيدا بانها مزرعه يرتع فيها كما يشاء، ما يقدرش. مع الفيفا هل سيتجرأ؟ ما يقدرش. نتحدى الإخوان المغاربة أن يتجرأوا على الفيفا ويرسموا الخريطة الوهمية. كان يتجرأ على الفيفا لو كانوا يديروا الخريطة هذيك في الصورة الترويجية تاعهم كأس العالم. علاش داروا الخريطة العادية تاعهم في كأس العالم 2030؟ علاش؟ لأنه الأمر تابع للفيفا، الخريطة المعترف بها، والقوانين واضحة. وقلت لك محمد شوف قانونيا كل القوانين تعطي الاتحاد الجزائري واتحاد الجزائر الحق. الآن يبقى فقط تطبيق الطاس لهذه القوانين. قلنا أولا حتى نكرر ما حدث بالتفصيل. أولا نادي نهضة بركان انسحب انسحابا غير قانوني بالنسبة لقوانين منافسة كأس الاتحاد الكونفدرالي، لأنه سحب بدون أي سبب مقنع بخصوص لوائح الكاف. ثانيا القمصان كانت حاضرة وبموافقة المصري عماد شنودة وبوجود محضر قضائي الذي دون كل شيء في تلك الواقعة. الآن باحتساب هذه الأمور اتحاد العاصمة
هو الذي لديه الحق. إن كان اتحاد العاصمة، إن أقرت الطاس بأحقية اتحاد العاصمة لنقاط هذه المباراة واعتباره فائزا 3-0، فمباراة العودة ستكون غير قانونية وتلغى نهائيا. لذلك هناك أمل وأمل كبير لأن قانونيا أتحدث أن ينال اتحاد العاصمة حقه كاملا في هذه القضية.